السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الخلاصة نقدم لكم ونذكر لكم خلاصة تجاربنا في التطبيقات، نختارها بعناية ونقوم بشرحها. تطبيقنا اليوم في المونتاج، ولا يخفى على كل منتج أهمية الصوت في المادة التي يقدمها. سنتعرف في هذا الفيديو على تطبيق يساعد كل مبتدئ على تحسين جودة الصوت، وهو تطبيق أوديو لاب، وهو ما يعني معمل الصوت، وهو محرر صوت مجاني يحتوي على 34 قسما، منها 6 أقسام تتوفر في النسخة المدفوعة ولا بد من الترقية، وباقي الأقسام مجانية. في البداية لابد أن تعلم أن تحسين جودة الصوت يعتمد على أساسيات، منها خامة صوتك. إذا تأكدت أن لديك صوتا مناسبا ولا يوجد به أي مشاكل خلقية، فهذا سيساعد جدا على وجود صوت رائع. وبعد ذلك استخدام ميكروفون للتسجيل ذو جودة عالية يساعد على إخراج صوت مميز. فإذا توفرت هذه الأساسيات، قم بالتعديل على الصوت وإلغاء الضوضاء، وافعل كل ما تريد للتعديل وتحسين الصوت. والآن سنتحدث عن أهم مصطلحات الهندسة الصوتية التي سوف تجدها في هذا التطبيق، ليسهل عليك معرفة الاختيار الصحيح من بين الخيارات. استخدم التطبيق فيما يحب الله ويرضى وكأخلاقك الرائعة فأنت لها، لئلا تتعرض للمساءلة يوم القيامة. أول المصطلحات التي يجب عليك معرفتها هي صيغة أو تنسيق الملف، المعروفة بفورمات. وتنسيق الملف هو امتداد الملف، وهو خيار يطلب لكيفية تخزين البيانات. هل تريد تخزين دون الضغط مباشرة، أو تريد تخزين بعد الضغط اعتمادا على الصيغة؟ والتخزين بعد الضغط ينقسم إلى قسمين، وسنتعرف عليه الآن. أولا، تنسيق الملف بالتخزين دون الضغط مباشرة، وهي ما تسمى أو ما تعرف بالصيغ عديمة الضغط. يكون الصوت بالجودة التي تم تسجيلها، ويكون أكبر حجما، ومن أشهر هذه الصيغ PCM، وتستخدم غالبا من طرف مستخدمي ومنتجي الموسيقى لدقتها العالية. وأيضا تنسيق AIFF، وهذا خاص لشركة أبل. والصيغة WAV المعروفة بواف، وهذه الصيغة أيضا توجد في كثير من البرامج. ثانيا، الصيغ المضغوطة عديمة الفقد، أي ملفات صوت عالية الدقة يتم ضغطها للتقليل من حجمها، ولكن دون التأثير على الجودة، ولا تزيل معلومات، ولا يتم فقدان أي بيانات. ومن أشهرها FLAC، وهو ترميز صوتي مجانا، أي مفتوح المصدر. وأيضا ALAC، وهذه خاصة بشركة أبل. وأيضا صيغة WMA، وهذه أيضا تستخدم من قبل منتجي الموسيقى. ثالثا، الصيغ المضغوطة المفقودة، وهي تزيل بعض المعلومات وتقوم بتصغير حجم الملف. هي الأكثر انتشارا من بين الاعتيادين، حجمها صغير ولكن جودة الصوت تقل وأكثر شتاتا. هذه الصيغة مناسبة لخدمات ومشغلات الصوت، من أشهرها MP3، وهذه الصيغة الأكثر شهرة بين المستمعين ومستخدمي مشغلات الصوت، مدعومة من كل جهة، فلذلك انتشرت بسرعة. وأيضا من الصيغ ACC، تفوق هذه الصيغة صيغة MP3، لكنها أقل انتشارا بسبب قلة الدعم. وأيضا هناك أجهزة لا تدعم هذه الصيغة. وصيغة OGG،
هذا بالنسبة للصيغ التي ستختارها لملف الصوت الخاص بك. والآن مع مصطلح آخر، معدل البت بيت رات، مصطلح لوصف كمية البيانات التي يتم نقلها للصوت. كلما كان أعلى كلما كان جودة الصوت أعلى. معدل البت يحدد دقة الصوت ويحسب بالكيلو بايت لكل ثانية. كي أي كيلو، بي أي بايت، به لكل اس ثانية. بعد ذلك مصطلح معدل العينة، أي كيف يتم أخذ العينات والقياسات من الصوت لكل ثانية. كلما أخذ المزيد زادت التفاصيل حول صعود وهبوط الموجات، ويقاس بالهرتز ويرمز له بHz. والآن سنتعرف على ما هو الهرتز. الهرتز هو وحدة قياس التردد، أي كل يصف تردد الموجات الصوتية، أي عدد تكرار الموجات. كما في الصورة يقيس المساحة الأفقية، وهو يقيس من 20 هرتز إلى 20,000 هرتز. 20 فهو جدا منخفض، وكلما زاد الرقم كلما زاد ارتفاع الصوت. وهذه الشاشة توضح لك كيفية قياس تردد الموجات. كلما كثرت الموجات كلما زاد عدد الهرتز. لاحظ الرقم الذي يقيس الهرتز. الموجة وهو عبارة عن شكل يعبر عن الصوت، وهي الذبذبة الصوتية، وتنقسم إلى قسمان: موجة مفردة وموجة مزدوجة. الموجة المفردة أي موجة واحدة، والموجة المزدوجة أي موجتان اثنتان، ويسمى تداخل. تظهر موجتان في نفس القياس، وأحيانا يكون واحد بناء والآخر هدام، وقد يكون الاثنان بناءان. إذا تضافرت الموجتان وأصبحتا مع بعض في حالة تراكب أصبحت الموجتان مزدوجتان بناءتان، أي تزيد في السعة، وينتج عن ذلك صوتين مختلطين مع بعض متراكبين متناسقين، وهذا هو البناء. أما المدمر فهي تضيق وتصبح هناك مشكلة في الصوت، ولا يصبح بتلك الجودة. ومن أهم المصطلحات في الهندسة الصوتية مصطلح مونو. ومونو يعني أحادي الصوت، أي في قناة واحدة يأتي الصوت متطابق في الأذنين وبقناة واحدة. أما ستيريو وهو المصطلح الثاني، ستيريو يأتي الصوت في قناتين، تستطيع التحكم في كل قناة على حدة، وتعديل الصوت من القناة اليمنى إلى القناة اليسرى. وهذا مهم جدا فيما لابد أن تعرفه للتعديل على الصوت. لدينا اختصار CPR، وهو ترميز لمعدل البت الثابت، يبدأ من 128 256 320. الجودة ثابتة وعالية، وهو تشفير أسرع يتوافق وأفضل للوسائط المتعددة، ويتطلب اتصال بالدعم وغير مرن. أما ال VPR ترميز لمساحة أقل وتخزين أقل لكن الجودة أقل، فمعدل البت يحدد الجودة والمساحة، فالاختيار المناسب يوفر الاثنين، الجودة والمساحة. كلما ارتفع معدل البت كانت الجودة أفضل. من أهم المصطلحات في الهندسة الصوتية مصطلح الديسيبل، وهو وحدة لوغاريتمية، ويختص بالشدة ومدى قوة الصوت والإزعاج. يقيس المساحة العمودية كما تشاهدون في هذه الصورة، وهو من 0 إلى 120.
أعلاه 120 وأدناه 0، ويرمز له بالدي سمول بي كابيتال. و60 هو في الوضع العادي، وما فوق 60 يشكل خطر على الأذنين. والآن ستشاهدون في هذه الصورة، هنا يحدد لك مقياس الديسيبل. كما تشاهد يبدأ من 0 ثم يعلو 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 حتى يصل إلى 120، وتبدأ منطقة الخطر من 80 أو من 75. النطاق الديناميكي وهو المنطقة الواقعة بين المستوى الأرضي وأعلى نقطة، وهذه الصورة توضح لك أين هو النطاق. كما تشاهدون هذا هو النطاق الديناميكي الواقع ما بين المساحة الأفقية التي تقيس الهرتز والمساحة العمودية التي تقيس الديسيبل. وهذه المنطقة هي المستهدفة من التأثيرات التي ستقوم بعملها. في هذه المنطقة تحدث جميع التغييرات لتعديل الصوت. ومن المصطلحات المهمة في الهندسة الصوتية الضاغط. ماذا يفعل الضغط؟ يقوم الضاغط بجعل الأعلى والأكثر هدوءًا قريبين إلى بعضهم البعض، وذلك بطريقتين: الضغط الهابط وهو يخفف الإشارة عند علوها وهو الأكثر استعمالاً، والضغط التصاعدي وهو يعزز حتى تصل لمستوى معين قد تم تعيينه ويرتفع الصوت. وللضاغط 6 معلمات يجب ضبطها وتعيينها. المعلمات وهي تعني الأشياء التي يجب تحديدها رقميا أو كتابة أو غير ذلك حتى يقوم بعمل ما تريده. فإذا أتممت عمل 6 المعلمات هذه سوف يقوم بعمل الضغط على ما قمت بتعيينه. ومن أول هذه المعلمات العتبة تقوم بتنشيط الضاغط، وبعد ذلك النسبة تقوم بتخفيض نسبة الديسيبل، وهنا يحدد مستوى الإدخال. وبعد ذلك الركبة. وما هي الركبة؟ الآن سنشاهد في هذه الصورة لنتعرف على الركبة. الركبة هي أعلى نقطة في الموجة، والتي تشكل شكل ركبة إنسان كما هي في الصورة أمامكم. مبدأ عمل الركبة تقوم بتضييق أو توسيع العتبة. بعد ذلك من المعلمات وهو وقت الهجوم، أي البدء، وسرعة الاستجابة بالملي لكل ثانية، أي مقدار الوقت الذي يعمل فيه الضاغط. بعد ذلك وقت الإخراج، أي مقدار الوقت الذي ينتهي فيه الضاغط من الضغط المطلوب، وتحرير الموجة. وأخيرا كسب المكياج، يعيد كسب المكياج الأعلى صوتا إلى مستواه السابق. وأيضا من المصطلحات المحددات، وهي التي تحد الصوت. يقوم الضاغط بالضغط على النطاق الديناميكي، والمحدد يحده، أي يقوم بعمل حدود يقف عندها الضاغط من الضغط على الموجات. ولهذه المحددات 4 معلمات يجب ضبطها. أولا الكسب، والكسب هو يعني به الحجم، والعتبة كما عرفناها سابقا في الضاغط وهي تقوم بالتنشيط. ووقت الإصدار أو وقت الهجوم وهو وقت البدء، ووقت الإخراج أي وقت تحرير الموجة. الموسعات وهي عكس الضغط. الضغط يقوم بتضييق الموجة، أما الموسعات تقوم بتوسيع الموجة وتعمل على التضخيم. وله 5 معلمات يجب ضبطها وتعيينها: العتبة وهي تقوم بالتنشيط، والنسبة في الموسعات تقوم برفع الديسيبل إلى أعلى مستوى ممكن، والركبة وكما شرحناها في الضغط، ووقت الهجوم وهو وقت البدء في التوسيع والتضخيم، ووقت تحرير الموجة أي هو الإخراج، وهذا المعلم الخامس.
يستخدم الموسع لتوسيع النطاق الديناميكي بدلا من ضغطه، وهو يعمل عكس الضاغط. وهذا المصطلح الذي يجب عليك معرفته وهو البوابات. تستخدم البوابات في المستوى الأرضي، وتستخدم لقطع الصوت عندما يكون هادئ أو غير ضروري مثل النفس. ولها 5 معلمات: العتبة، ووقت الهجوم، والإخراج، والتعليق، والإغلاق أو الإرجاع. وأخيرا، من المصطلحات المهمة جدا جدا في الهندسة الصوتية هو مصطلح معادل الصوت أو التسوية، وهو المعروف بإيكولايزر. المعادل الصوت هو معادل لتحسين الصوت من زيادة الحجم تردد الصوت، مضخم، وزيادة وضوح الصوت. وهناك أداة تابعة لجوجل كروم وسوف نقوم بشرحها بإذن الله. وهذا الإيكولايزر موجود في النسخة المدفوعة من تطبيق أوديو لاب. والآن سنرى في هذه الصورة ماذا يفعل الإيكولايزر. في هذا معادل الصوت تستطيع تعديل الصوت على شكل رسم بياني، فتخفض المناطق التي تريد تخفيضها وترفع المناطق التي تريد رفعها، وتقيسها عن طريق الهرتز الأفقي والديسيبل العمودي. وهذا شكل آخر من أشكال المعادل الإيكولايزر، ولكنه يأتي على شكل قائمة تقوم بتعديلها. تختار النسبة المناسبة للهرتز الموجود، يعطيك الهرتز، وعليك أن تحدد الديسيبل. وهكذا نكون قد انتهينا من أهم المصطلحات للهندسة الصوتية التي نعتقد أنه يجب أن تكون ملما بها حتى تستطيع العمل على جودة الصوت وتعديله وتحسينه كما تحب. هذا الفيديو انتهى، وسنقدم لك بإذن الله في الفيديو القادم شرحا لأوديو لاب. انتظرونا بإذن الله. مع السلامة.